موسم تقدر تقول عليه من افضل مواسم الاهلي، وكمان ممكن تقول عليه موسم مش قد كده، مع ان الموسم اللي قبله الاهلي كان مستحوذ فيه على كل البطولات تقريبا. هتقول لي معناه ايه الكلام ده يا عم احمد؟ هقول لك اننا لازم نعمل مراجعه حسابيه على موسم الاهلي 2023 2024 اللي الاهلي حصد فيهم على 4 بطولات من اصل 9. طبعا اول ما تشوف 4 بطولات من 9 هتقول كده يا عم الحاج الموسم ده على الاهلي بخساره. هقول لك ابدا والله، يبقى انت كده واخد الموضوع بسطحيه شديده وانت قاعد وحاطط رجل على رجل كمان. طب اسمع دي، احنا قلنا ان الاهلي كان مشارك في 9 بطولات موسم 2023 2024 تمام. هل تعلم يا عزيزي ان عم عمام اوروبا اخره شارك في 6 بطولات بس؟ طب ونروح لبعيد ليه؟ ما تيجي نحسبها بالورقه والقلم. انت تعرف ان في موسم 2023 2024 الاهلي لعب 61 مباراه، وريال مدريد بطل اوروبا لعب 55 مباراه، ومانشستر سيتي بطل الدوري الانجليزي وبطل العالم للانديه لعب 57 مباراه في موسم 2023 2024. برغم ان جداول الدوري عندهم في اوروبا مكونه من 20 فريق مش 18 زينا، وبيخلص عندهم في 9 شهور بس مش في 11 زي حالتنا. ثانيه واحده كده، انا شايف في حد عايز يعرف الزمالك لعب كام مباراه الموسم ده، بس شكله مكسوف حبتين. طيب يا سيدي، الزمالك بجلاله قدره بقى لعب 51 مباراه، يعني اقل من الاهلي ب 10 مباريات. يا لهوي على الاجهاد. طب اقول لك على حاجه تانية تثبت لك ان موسم الاهلي اصعب من مواسم فرق اوروبا. خلاص عاد كفايه تطبيل. احنا قلنا ان الاهلي لعب 61 مباراه في 11 شهر، ولو جيت للحق لاني بحب اقفلها على الضبه والمفتاح انهم 9 شهور ونص. هتقول لي ازاي الكلام ده؟ هقول لك صح وركز معايا. بدا موسم الاهلي يوم 15/9/2023 في السوبر الافريقي قدام اتحاد العاصمه الجزائري، المباراه اللي اتلعبت في المملكه العربيه السعوديه. طبعا حضرتك فاكر المباراه دي. وبين 15/9 لحد يوم 28/12/2023 في مباراه نهائي السوبر المصري امام مودرن فيوتشر اللي اتلعبت في الامارات العربيه المتحده. الاهلي بقى بعد ما فاز بالسوبر توقف عن لعب المباريات الرسميه علشان مشاركه منتخب مصر في بطوله افريقيا 2023 اللي اتلعبت في كوت ديفوار، ورجع الاهلي يستأنف مبارياته الرسميه من تاني يوم 16 فبراير 2024. كانت مباراه شباب بلوزداد الجزائري في الجزائر في دور مجموعات دوري ابطال افريقيا. اذا في عندنا 50 يوم الاهلي ما لعبش فيهم مباراه رسميه، يبقى كده الاهلي لعب 61 مباراه في 287 يوم. وعندك يا عم ريال مدريد لعب 55 مباراة في 295 يوم، ومانشستر سيتي لعب 57 مباراة في 293 يوم. يو بقى انت تاني عارف طلبك يا سيدي. الزمالك لعب 51 مباراة، وبص بقى في قد ايه؟ في 335 يوم، ونخصم منهم ال 50 يوم بتوع مشاركة منتخب مصر في افريقيا يبقى 285 يوم. سامعك يا اللي بتقول طب ليه انت ما خصمتش من الريال والسيتي مع ان كان عندهم يورو في المانيا؟ بص يا عم، بطولة في اوروبا بتتلعب بعد نهاية الموسم، لكن مع الاهلي كان الموضوع مختلف، البطولة بتتلعب في نص الموسم، علشان كده لازم اتدخل واخصم الايام دي من موسم الاهلي علشان الارقام تكون عادلة ما بين الاهلي وما بين فرق اوروبا، مش كده ولا ايه؟ انا بطمن بس. علشان كده يا عزيزي كنت بقول لك ان الاهلي قدر ينجح في حصد 4 بطولات، وما تنساش برونزية العالم للاندية، واوعى تنسى كمان ان بداية الموسم ما كانتش احسن حاجة. الاهلي خسر بطولتين في استفتاح الموسم، وكمان الاهلي قرر انه ينسحب من كاس الرابطة لانها بطولة ودية، ومن كاس مصر 2024 علشان يقدر يدي اجازه لفريق الكوره. طب عايزك تتخيل معايا كده يا عزيزي وتقول لي يا ترى الاهلي ركب الطياره وسافر كام مره في الموسم ده؟ جديده دي صح؟ عارف كام مره؟ 12 مره يا عزيزي. وادخن تخين فيك يا اوروبا ركب الطياره 8 مرات بس. يا عم انت هتبص لي كتير، ركبها يا عم 5 مرات. كده يا عزيزي اكون شرحت لك قد ايه موسم الاهلي 2024 كان صعب، وبالارقام وبالمقارنه كمان مع افضل فرق العالم. طبعا الكلام ده مش لحضرتك، علشان في السلسله دي هعمل لك مراجعه وبالارقام والاحصائيات على موسم الاهلي 2023 2024، وصدقني مش هتلاقي مراجعه زي اللي هتشوفها معايا في السلسله دي. وده ليه يا عزيزي؟ لان ارقام واحصائيات الاهلي لما بتتذكر بتضايق قطاع كبير جدا من خبراء وكبار الاعلاميين اللي موجودين على الساحه حاليا. يا عم خالد ارحمني. بس عايزك تصلي على النبي في قلبك وتستناني في الفيديوهات الجايه، وصدقني اللي محتاج اجاوب له على اي سؤال عن الاهلي في الموسم ده يسيب سؤاله في التعليقات. احنا اخوات، ما تصغرنيش. دمتم في امان الله، سلام.